بال 2015 بدوز خورماتو، بقرية يسمونها ينقجة. طبينا على هاي القرية، معركة بها ارهاب، سالفة ميتة دوم وسراديب وهاي طائرات وبراميل وما ادري شنو وهذا. المهم حررناها، طبينا بالقرية، القرية فارغة ما بها ناس سكان، شارده الناس من الارهاب، بس ارهاب بها. طبينا المهم بالقرية وقعدنا بيها، استقرينا. انا بيها امر سرية، صارت جنودي داير ما داير، وانا اختاريت البيت اللي بالنص، قلت حتى اختل بيه وياهم. الوياي داخل البيت اصدقائي اثنين، طبعا الحماية مالت الخاصين، واخوي مأمن حيل، يموتون دوني. نمت، قعدت الصبح لقيت ربع ماهم، شو اريد من عندهم؟ رايحين يستلمون تعيين او كذا طالعين. طلعت اتمشى من البيت، وصلت للباب مال الحوش مال البيت، نوعت هيجي لقيت اثنين يسولفون، واحد وجه على الثاني يسولفون، ارهابية، واحدهم شعره لهنا واللحية مالته هيك. شنو هاي؟ انا رجلي قبل رادن يطيحن، ارهابية ساقط المكان وشردوا وربع شارده. زين شلون شردوا؟ رديت لبدت وين حاضرت افكر، قلت شلون شردوا؟ شلون سقطت يعني السرية غير معركة ويا الارهاب؟ ادري كان انا امر كيس روبه. زين اخوي شلون يطفور؟ ولك صديق كذي. المهم اخويا صرت بعد ما بيها مجال، ختلت وين حدر الدرج وقلت خلنا اسلم على اهلي، خلنا اقول لهم بعد هاي اخر حياتي. دقيت على ام محمد، دقيت قالت الو، هي قالت لي الو وانا ردت ابكي، ارد اسولف بس اسولف حيل ابكي. الو الو ايش بيك ما تحكي؟ الو شكو؟ حصرتني العبرة، قلت له سلمي لي على امي. هاي طبعا وهي عبره وهي بكي. شنو هو ايش بيك؟ قلت لها سلمي لي على امي وحبي لي بناتي وديروا بالك عليهن. ايش بيك جاسم ايش بيك؟ مصوب انت ايش بيك؟ قلت لها انا محاصر. قالت شنو؟ قلت لها محاصر. قالت محاصر شنو يعني؟ ربعك وين؟ اخوك وين؟ قلت ما ادري، تحاصرنا وطشينا بعد شقلها طشينا، وهاي العبرة حاصرتنا ردبتي. وهي قالت يا سودا باي، هي قالت سودا باي، وانا يا ثوب منشقك دمعتي الكبرت تساقط القبر متت. اخوي ضميت التليفون وافكر واسمع واحد طب طق طق، رجله تمشي بالكاشي. انا غير متواعد انه اذا اجى واحد انتحر، اجى يمشي اخويا ما قدرت انتحر، خفت اطش راسي. شو القضية خو ماكو شيء، شنو هو راس له زمزميه، اطش راسي شلون؟ اخويا ظليت صافن شو اسوي هاي، واسمعه يغني، شو هذا صوت اخوي؟ طلعت راسي هيك تنوحت، ولان اخوي شايل تعيين مال الريوق الصبح وجاي ويغني، وانا ابويا شفته وردت روحه يا خيي العزيز، اسمه كريم. ها كريم، كريم شنو؟ قال ها شبيك؟ بسم الله الرحمن، شكو شبيك؟ اخويا لقى عيوني حمر ولا طلعت له من حدر الدرج. ها شبيك؟ قلت شو كريم وين انت؟ قال شو القضية؟ شنو وين انا؟ رحت استلم التعيين وجيت. شنو تعيين؟ قال شنو تعيين؟ تعيين ريوق جبت. يا عمي شنو انت شكو؟ قال شنو شكو؟ انت شكو؟ يا رب انصدمت انا، شنو ارهابية هذول واقفين؟ شنو اخوي راح يستلم تعيين؟ وانا اطير لك للباب ردوت واحد هيجي، لقيتهم واقفين يسولفون، طبقاتهم بديهم، شعارهم لهنا والحاهم يسولفون، ارهابية ذول. وانا ارد على اخوي، تعال تعال ذول شنو؟ راحت نوع قال هذا احمد وتركي. شنو احمد وتركي؟ قال ابوي احمد وتركي هنا بالبيت لقينا شعر مستعار، الارهابية ضال وراهم شعر مستعار والحه ومشيني شدوهن وواقفين يسولفون، لازمين واجب باب المقر مالي له مال امر سريع. امر سريع ما عاد روحه جوا من الحماية مالتي. ولك هذا احمد وتركي يا من ضاع شكولهم، انت تحكي صدق؟ قال والله. تعال تعال لك تعال. اجوني ها شنو هاي الحاطينها؟ قالوا شنو هي اللي لقيناها هنا. وانا بعصر الزلمة ما قلت لهم لا بتحضر الدرج، سلمت عليها وادعتهم. صديق كذي حمد ربكم عندي بس المسدس، لو عندي رشاشه طبقتكم. شنو عمي لبال ارهابية؟ يا طبقتهم يا طرقع السولف. المرة تلح عندك زين، المرة تدق شو اقول لها؟ اقول لها طلعت متوهم فاشلة وانا ابكي. المهم اخوي قلت خلنا شنو اطلع لها بدالغه، دقيت عليه الو ها احكي لي، قلت ايش بيش على كيفك لا ترخبصين. قالت ها شنو؟ ايش بيك الشاقة وياك؟ صدق والله من الصبح هيجي، من الصبح تسوي بينا، سويت بينا كارثه، ارواحنا راحه. قلت ما يخالف ما يخالف، خلها ترزني، خلها كل شيء تسوي بس استر حالي. وانت هيك بالله هذا شقه، هذا وقت شقه، هذا لا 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 لا، لا. مرتاح. قلت خله، مديت على الباقي، قلت خلها على راحت. طب سد التليفون ابوي، قلت يلا كنسه. وانا لو تدرين بيها صار بيها ما عاد روحي، والله ما عاد روحي صدق.